ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي اليوم في فيديو جديد ودائما في أفكار جديدة. كنتمنى إن شاء الله كلكم تكونوا بألف خير يا ربي. وكيف ما كتشوفوا في هذا الفيديو غادي نصاوبوا هذا الديكور هذا اللي كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي بحال شكل فيوز، كيجي رائع وبحوايج اللي هما بساط كما كتشوفوا. غادي نصاوبوهم غير بالصبره، غير بالقصب.